وانا واحد النهار ولا قالت لي واحد خيتي، قسما بالله زايدنا في الهضرة بحال هكا، تقول لي ولا تنحيد لك ال tenue. قلت لها واش تحيد لي ال tenue ديال تصبني وتجي، ولا واش تحيد لي ال tenue تمشي تصبني وتجي ولا؟ فهمتيني؟ كاين هاد النوع هذا. واحد النهار، قسما بالله، مع احتراماتي للفنانه ابتسام شيسكات، واحد النهار في عين الدياب، مع احترامها سميناها ولكن ماشي اهانه ليها، غنحاولوا نعاودوا باحترام. المهم واحد التدخل وجات ال poste وبقات كتغوت، وانا قلت لها تفضلي، قلت لها هو البوليسي اللي هنا راه هو اللي غيطلب منك، خذي la carte. ودابا هي ديك الطريقة اللي بدات كتغوت، انا ما عجبتنيش ديك الطريقة اللي بدات كتغوت. والله خويا ما تنكذب عليكم، بدات تتغوت بديك الطريقه، وبليمارة راه كضاربه واحد الوشام في les mollets ديالها، غير باش ما تقولش زعما راه كنكذب عليها، تقدر هي تاكد واش انا تنكذب ولا ما كنكذبش. كانت في عين الدياب وكانت ضاربه واحد الوشمه في les mollets ديالها، ضاربه وشمه في les mollets ديالها هنا، ها كانت ضاربه وشمه هنا في les mollets ديالها، غير باش نعطيو الناس الحقيقة باش تعرفني ما كنكذبش، المصداقيه. المهم ما علينا. المهم اخويا العزيز، بقات كتغوت كذا كذا كذا، ولا قلت لها تفضل، قلت لها راه البوليسي هو اللي غيدير معاك الاجراءات، انا ماليه تالعبه كذا هادي. وبقات كتغوت انا طا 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 وانا كشكش. ارنا البوليسي شد la carte ويعرفها، قرا السميه، ما عرفهاش في الشكل، حيت في التلفازه ماشي هي في الواقع، ما عرفهاش في الشكل. ويقول لي الشاف واش عرفتي هادي؟ راه الممثلة ديالنا. قلت له اسمح لي الشاف، ما عندناش تلفازه في الدار، ما عندناش تلفازه في حق الرب ليلة بحال هكا. قال لي الشاف ما عرفتيش هادي؟ البوليسي دغيا هبط الودينات، حيت دابا فهم، وحق الرب الاله البوليسي دغيا هبط الودينات. قال لي واش الشاف ما عرفتيش هادي؟ راه الفنانة ديالنا كتبان في التلفازه. قلت له ما عندناش تلفازه في الدار الشاف، اسمح لي، ما عندناش تلفازه. وحق الرب اخوتي الا كذبش عليكم الله يبصرني في الصحة ديالي، قسما بالله العلي العظيم، اقسم لكم بالله العلي العظيم وبرحمه ولدي ما تنكذب عليكم. تيقتو ما تقتوش دبروا كركم، اش نعاود لكم بنيتو وانتم كضحكوا.